لقد عاد حزني والبكاء والتألم مذ عاد مكسوفا هلال محرم. الدنيا كلها حزينة. ثم انثنيت إلى الهلال مخاطبا والدمع مني قد جرى كالعندم. بك يا هلال عدد جيوش أمية ولآل أحمد أهرقت أزكى دمي. بك يا هلال هوى ابن بنت محمد ولما به في قلبه سهما رمي. بك جسمه فوق الصعيد مبضعا تركته شر عصابة لم ترحمي والرأس والرأس شيل على قناة بينهم. يعظ العباد بآي ذكر محكم يتلو الكتاب كأنما هو سالم. مو سالم لكنه بأبي وبي لم يسلم. سامحني على القسوة. هذا أول يوم أعرفك شقد تحب الحسين. حياتك معطلة لأجل الحسين. 10 أيام نذرتها إلى الحسين. عائلتك أولادك كلنا لبسنا السواد من أجله. اسمع يا مولاي. يتلو الكتاب كأنما هو سالم لكنه بأبي وبي لم يسلم. قد حزه شمر عن الجسم الذي قدما نشا في حجر طه الأكرم. جان الخبر عني يطف الغاضرية قولون عندك فتتو كبد الزكية. انت من اهل الونة اهل الصرخة ومتى نذخر صرخاتنا اذا ما كانت في ايامه. يقولون عندك ما بقى شيخ ولا شاه حتى رضيع حسين قلبه من العطش ذا. وبساعة واحدة وبساعة واحدة راس بنت المرتضى شا من بعد عزها لبست ثياب العزي. أحوال عنك وصلت ما تشرح الباب. يقولون أبو اليمن ذبح ضامي ولا انشأ
وقبال وقبال أيتام ارتفع راسه بعشا وضلع صدره ترببت بالأعوج وإمامه وحسيناه. يلا شباب يقولون في ساعة زفاف انذبح جسا صارت عليه شلون ضجة وسط الخيا من شافة رمل الحزين مطبر لها صاحت يا ولدي ايش هالعرس لك شر علي اعظم بعد قال يقولون لك برق قطعوا جملة وصال وحسين من عظم البلا ما قدر شال من وصل صوت الوديعة اندها اشبال واحتار يبقى لو يرد للهاشمير. هذا عد عزيز عليك البيت اعرف هذا عزيز عليك. يقولون عباس انذبح صوب الشريعة حسين ظل يبكي على جفوف القطر ضاعت عقب عين الوديع شلون وغصبا عليها تركبت فوق المطية. بعد سامحني يقولون بنت المرتضى هتك وسترها وعندك بلا رحمة العدا حرقة وخدرها ولولا ولولا القضى المحتوم ما يبقى عمرها لولا القضى المحتوم وافتها المنية. الرخصة الرخصة منك. يقولون وصل خبر يا غاضري يا صعب ينقال قالوا الطاغي دا الصدر حسين قلنا عجيبة قلنا عجيبة بكربلة ما صار زلزال وحسين متربو على صدره دعي